لتقديم باقة الورود من فضلكم لعمي حمد قادري تحت تحيتكم. ربح رج، أهلا وسهلا. تحية كبيرة من فضلكم. بالإضافة إلى الدرع ميدالية بابا مصطفى بخار، خدم حياته كاع كممثل، خدم حياته كاع كمجاهد، بزاف في الجزائر. يعني événement كيما هذا يعني تشوف باللي ما نساوهش والحمد لله. راني فرحانة بزاف اللي خموا عليها وما زلت في قلوبهم، وراني يعني مأكدة باللي الشعب الجزائري ما ينساهاش طول حياته. C'est un bon pas, une bonne initiative. بلدية الوسطى بارك الله فيها، راهي قامت بالواجب تاع les artistes. Les artistes كانوا مهمشين ودوكا بشوية بشوية ان شاء الله يعاودوا يطلعوا.